مش لازم تستلطف كل الناس، بس لازم تحب كل الناس. في فرق كبير بين الاستلطاف والدم الخفيف والحب. الحب معناه بقبل الآخر زي ما هو، مش بفترض أنه لازم يكون على مزاجي وعلى هوايا، مش لازم يبقى صديقي، بس لازم أحبه. ربنا ما قال لناس صادقوا كل الناس، بس قال لنا حبوا كل الناس. الحب معناها أقبلك زي ما أنت، وهتمنى لك الخير، وهتعب معك، وهستر عليك، وهعذرك، وهخدمك، لكن مش هسيبك تضرني ولا تضر نفسك. بقدر الإمكان وبقدر ما تسمح لي هفيدك، لكن مش لازم استخف دمك، لأنه أنت إنسان وهحبك زي ما أنت، ولو حبيتك زي ما أنت أنا بحب كمان نفسي فيك.